2008، 2008. 2008. اساور شو احس مرتبكه يعني؟ لا، هيك اني. طبيعي؟ حلو. اساور شنو، طالبة مدرسه؟ اي، خامس وتاركه، خامس ابتدائي، لا، ابتدائي. ابتدائي؟ ايش عاجبك ترى؟ ظروف. ظروف، يعني ما حاولت تتجاوزين هذه الظروف، تكملين دراسة؟ ولا رد ولا يعني مثلا ما راح ترجعين ابد الدراسة؟ لا، لان هم اهلي ما يقبلون يعني ارجع. اهلك ما يقبلون الدراسة؟ اي، ما يقبلون ارجع. ليش عزل؟ هيك يقول كبرتي ومن هاي السوالف. يعني اليوم الدراسة حلوة، الانسان حلو يوصل طموحه والحلمه، مو صح؟ هم بعد هذول. يعني سبب اهلك؟ عاد تعرفين تقرين تكتبين؟ زين، ما اكبر تزوجتي، شلون راح تعلمين اولادك؟ اعرف، يعني اتعلم بالبيت اني، يعني مو اللي مدرسه، اتعلم، يعني امي تعلمني. اي، يعني خوش اكبر اذا تزوجتي صار عندك اسره، اطفال ما تحتاج لهم تعليم، مو؟ واحد يوعيهم ويعلمهم. صح. يعني اذا صارت عندك بنوتات همات هذا همات راح تعيشين من نفس هذا الشعور الفترة وتبطلين؟ لا، خليهم يكملون. اي. يعني ما تحبي لهم التجربة اللي انت مريتي بيها؟ اي، لا. او الظروف اللي انت مريتي بيها؟ ما اخليهم. تمام. اساور، برنامج مواقف اهلنا، يا ترى شنو المواقف اللي مرت وياك؟ اي، انا وصلت يمي مرة. يعني لحظه، انا حبيت هاي الضحكة، بعد هاي الضحكة لازم اكو فد مواقف حلوة. مرة يعني جايين يمنا خطار، يعني هم محضرين الشاي وهاي وكل شيء يعني محضر. قمت سويت لهم يعني كيكة وحضرت كل شيء وهاي، يعني انا حضرتها وكل شيء سويت، طبختها وسويتها وهاي. انت مودعه بالكيك؟ مو كلش. كمل والله، خلينا. ايه، بالاخير كملتها وتفشلت قدامهم، يعني انا ما اعرف تفشلت. ليش؟ حطيت لهم ملح بالكيكه. لا لا تشاقيه. اي. والله؟ احبتي المشاهدين، طبعا اساور منتظرين عندها الكيك وجايهم خطار ومحضرين الصينية والشاي وكذا، تالي متالي حاطت لهم ملح. ليش هذا يساوي؟ ما ادري، عبالي الشكر مو هي مختلط، يعني الشكر والهاي والملح، ما ادري. حطيت لهم ملح. ليش هيك؟ ما ادري. ما ميزتي بين الشكر بين الملح؟ ما ادري، يعني انا شلون اذوق، لا ما ادري بيه، يعني حطيت قبل الملح عبالي الشكر انا. وخربت الفرحة. خربت كل شيء يعني. ايه؟ فشلت قدامهم. وتالي ايش قالوا لك؟ يعني قالوا بعد ماكو. والله. شوكو كيك بعد ما ردت حياة. اي، ما من وراء اساور. اصلا بعد ما يقبلون اسوي شيء. لا والله. والله. تمام. اساور، انت شنو المبدعه بالبيت؟ بما انه انت بدون دراسة، انت.